الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل ايه مع بعض. النهارده الجمعية اتصلت علينا عشان نروح ناخد الرش، فاحنا رحنا جبناه، ودلوقتي ايه، والموتور رخر جبناه برضه عشان يرش. لما جبنا الرش هنرش بقى، فاحنا الرش معانا اهو، رايحين الارض والموتور قدامنا اهو، وهنروح عند الارض وهنصور لكم وهنوريكم الرش وهنصور لكم الارض وهي بتترش، وخليكم معانا بقى عشان ايه التفاصيل باذن الله. الموتور ماشي قدامنا اهو يا حبايبي. احنا رايحين بقى متجهين، رايحين فين؟ رايحين عند الارض ان شاء الله الروش. الجمعيه دي اتصلت علينا، الجمعيه كل ارض لها حيازه وبتصرف الحيازه بتاعتها من رش او كيماوي بالتبعيه من الجمعيه التابعه للارض. يعني احنا هنا الجمعيه بتاعتنا في سماح، فاحنا رحنا جبناه، وبعدين ايه جبنا الموتور بقى رايحين نرش، وهناخدكم معانا بقى، خليكم معانا كده واحنا بنرش وبنقلب الرش، وهنوريكم كل حاجه بالتفصيل. احنا جينا عند الارض اهو، ده الرش انا طلعته من الكيس اهو، ده الرش للوزه وللدوده ولكل حاجه، لان الدوده اليومين دول ايه في نشاط للدوده، فاحنا بنولي ايه رش كل اسبوع علشان الدود. الرش اهون احنا جايبينه من الجمعيه وهنقلبه في الموتور، والموتور جالنا اهون يا جماعه. الموتور اهون وكده بيسحب بقى الميه من الترعه اهين علشان يملى الملوه بتاعته، علشان هنشد الخرطوم ننزله الارض. هو كده بقى ايه، ودي الارض اهين، الموتور بيملى من الترعه اهو عشان يملى الخزان بتاعه ميه، عشان احنا كده فضينا في الراس وبندوبه بقى، فهنقلبه على بعضه وهنملى الموتور وهنروش وهوريكم كده بقى يا جماعه. الموتور اشتغل اهون، واحنا نزلنا نرش اهون، والناس بترش في الارض، واحنا شدنا الخرطوم اهو وبنرش بقى ماده سامه وحاجات للوزه. اليومين دول القطن كله ايه فيه دوده، فهم الناس هم نزلوا تحت بيرشوا وانا بصور لكم فوق اهون، علشان ايه الموتور دي يجيب الارض كده بالعرض. احنا جايبين الموتور الكبير عشان هو القطن لما بيكبر هو ده اللي بيغسل الشجر، وانما الصغير ما ينفعش. طول ما القطن صغير كنا بنرش بالموتور الصغير، انما القطن خلاص على الطول واحد اهون، لازم الكبير بقى، عشان الكبير كده عنده قوة خارقة بيغسل الشجرة من أولها لآخرها. وربنا يجعل سنته خير يا رب، وربنا يجعل سنته خير يا رب، ويسد عنا وعن المسلمين، ويصلح أحوالنا وأحوال الناس أجمعين يا رب العالمين، آمين. ما تنسوناش يا جماعة من فضلكم، فضلا وليس أمرا، ما تنسوناش في الدعم، تدعمونا كده بقلبكم، ويا ريت تحطوا لنا لايك وتضغطوا اشتراك، والاشتراك يوصلكم كل جديد مننا. يا ريت انا بشوف الفيديو فيه مشاهدات، يعني الحمد لله احنا عندنا فيه مشاهدات كتير، بس العبره بالمشاهدات دي ما عليهاش اي حاجه، المهم ان انت تشوفي وتعملي لايك وتعملي اشتراك. ازيكم يا حبيب قلبي، يا رب تكونوا بخير. يعني انا يا جماعه بشوف للاسف الشديد في مشاهدات عاليه عندنا بس اللايك والاشتراك بسيط خالص. طبعا شكرا للي بعلق لنا تعليق ايجابي او سلبي، او اللي بيحط كومنت حلو، او اللي بيحط لايك، او اللي بيحط اشتراك، بس للاسف النسبه بسيطه خالص جنب المشاهدات عاليه. انا شايفت المشاهدات عاليه، انما اللايكات بسيطه جدا والاشتراك بسيط جدا. فاحنا طمعانين في كرم اخلاقكم انكم كده توصلونا ان شاء الله، ومن فضلكم يعني اللي يسمع الفيديو يحط لايك واشتراك، مش يسمع ويطلع ماشي. والله يا جماعة يا رجاء من فضلكم كده اللي يسمع الفيديو يعمل لايك واشتراك، عشان كده يشجعنا حتى، لان احنا صراحة والله العظيم احنا بنتعب في الفيديوهات دي،
على ما الفيديو بتجمع لكم صراحة الواحد بيتعب في تجميعه، على ما الفيديو بيوصل لكم، اما الفيديو بيطلع للنور كده الواحد بيتعب فيه والله، مش بالسهل الموضوع ده. فياريت تشجعونا عشان ما تحبطوناش من اولها. ازيك يا حبايب قلبي، يا رب تكونوا بخير. يلا بقى اللي بيحب يا محمد اولاد يحط لايك واشتراك في القناه وتفعيل وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وما تنسوش وتكتبوا لنا تعليقاتكم الحلوه. وربنا يجعلها سنة سعيدة علينا وعليكم جميعا، وعام هجري جديد علينا وعليكم سعيد بإذن الله. وكده يبقى احنا بنرش بقى معاكم القطن اهون. والموتور تحت اهون، الموتور تحت اهو برش في الارض من تحت. يلا ودعوا لنا كده يا جماعة، ربنا يصلح حالنا وحالكم جميعا. وده الفيديو بتاعنا النهارده، واللي يوصل معانا لحد ده من الفيديو واللي يعجبه فيديوهاتنا يكتب لنا او يحط لنا لايك واشتراك يدعمنا ويشجعنا كده. واللي عايز حاجة تانية، يعني احنا بنعمل معاكم طبيخ طيور ارض، اي روتين كده، اي روتين بنعمله معاكم. واللي كان في حاجة تانية خفت علينا واحنا مش واخدين بالنا منها وانتوا عايزينها عرفونا واحنا نعملها لكم برضو. واحنا تحت امركم واللي تطلبوه. او كده بقى يا جماعه، احنا قربنا نخلص اهون. عملنا الشرخه دي، احنا عملنا الشرخه دي واتنقلنا ايه هنا. خلاص ما عادش الا حاجه بسيطه اهو، ومبروش قدامنا اهون الشرخه اللي باقيه. ووريناكم اهو، خدناكم معانا لغايه واحنا رايحين عند الارض نرش القط. وما تنسوناش في الدعم وفي اللايك والاشتراك، يوصلكوا كل جديد من يوميات ام محمد وولادها. خليكم معانا نشوف الفيديو هيمشي ازاي. احنا بننوع لكم يا حبايب قلبي في المحتوى بحيث ما تملوشي، يعني بنعمل فيديو في الارض، فيديو عند الطيور، فيديو عند فيديو طبيخ، فيديو سوق. برضو التنوع مطلوب، احنا بننوع لكم وبنلبي رغباتكم وتحت امركم بحيث يعجبكم المحتوى. ان شاء الله يعجبكم، واللي يعجبه المحتوى ما ينساناش. وانا شايفه المشاهدات عاليه بسم الله ما شاء الله، بس المهم العبره مش بالمشاهدات، باللايك والاشتراك. فرجاء يا جماعه اللايك والاشتراك، جدعانوا كده معانا يا جماعه. عايزه الفيديو ده يوصل ل1000 لايك باذن الله، عايزه الفيديو ده يبقى ترند. همكم معايا، ما تحرمش منكم ابدا ولا من دعمكم ونفسكم معانا كده، وتكبرونا وتطلعوا قناتنا للنور كده، ما تحرمش منكم ابدا. الموتور يا جماعه اللي احنا بنرش بيه الموتور كبير، الساعه بتاعته كبيره جدا، مش موتور صغير. الموتور الصغير ده كان مرحله وعدت، انما الوقت بنرش بالكبير. دي ارض قد يا جماعه، دي ناس جيراننا. انا قلت اغير لكم المنظر. دول ناس جيراننا الحيار في الحيار زارعين القد. فانا حبيت اوريها لكم لان خلاص الارض قربت تخلص من الرش. فانا قلت اوريكم جيراننا زارعين مش زارعين قطن، ما هم زارعين زينا. الجيران اللي جنبنا على طول زارعين قد.
بعدهم زارعين ذره، يعني كل واحد الزراعه دي كل واحد وغلطته. وكده بقى يا جماعه الفيديو بتاعنا النهارده يكون الفيديو بتاعنا خلص. موضوع النهارده خلص. كان ايه فيديونا النهارده؟ كان عن رش الارض. خدناكم معانا من اول ما طلعنا من البيت واحنا بالرش، وريناكم الرش والموتور ايه. ويا ريت الفيديو يكون عجبكم، واللي يعجبه الفيديو بتاعنا يحط لايك واشتراك. ما ينسناش يدعمنا بكومنت حلو ودعوة حلوة كده من قلبكم، انكم تشجعونا وتقفوا جنبنا وتحفزونا وتدونا دفعة لقدام، وما نتحرمش منكم ولا من دعمكم ولا من اشتراككم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. تشوفوا الشكو على خير بإذن الله.